السلام عليكم. واش الدراري، في هذا الفيديو ان شاء الله غنتعلموا كيفاش اننا غنحصلوا على canvas اللي كيعرف Canva. Canva كاين حقيقي، كتكتب بها اي حاجه، كتكتب بها website، كتكتب بها فيديو، صوره مصغره، اي حاجة بغيتوها. كيفاش غنحصلوا على Canva Pro؟ Canva Pro كما كتعرفوا، Canva كتعطيكم انكم تخدموا، ولكن اغلب الحوايج كتلقاو بالفلوس. دوك الحوايج بالفلوس هما الزوينين. يعني كيفاش غتشرب Canva بالفلوس انت ما تخلصش شي درهم؟ اول حاجة كتجي لمحرك البحث، كتكتب OXAAM، Oxaam، موقع سميتو Oxaam. تدخلوا له، كتحطوا على اول موقع، كتكتبوا مثلا شي اسم كما مثلا اليكس، رقم الهاتف. انا كنحرف، هذا ماشي ديالي، كنحرف. كتكتب ال Gmail ديالك ولا mot de passe وكدير انشاء حساب مجاني. حيت انا عندي compte، يعني غندير هنايا، غندير تسجيل الدخول. اول حاجة كديرها كتلقى هنايا، فاش كديروا لها copier هنايا، OK، ديروا copier وجيو ل Canva، copier من الاول، تعاود دير نفس الخطوات، يعني نفس الخطوات. كتعاود من هنا تابع البريد الالكتروني، contrôle V، continuer. عاوتاني كتجي للموقع، OK، كدير copier عاوتاني، كدير OK هنايا، كتجي mot de passe، كدير mot de passe، OK، كتجي الدخول، كتدخل الكود، هاد ما تلقاه. عاوتاني تجي للموقع، تدخل الرابط هنايا، ها هو هذا، كيعطيك هاد الكود هذا، كدير ليه هنايا insert ال code، ترجع Canva، كدير عاوتاني contrôle V. ها انت ولات عندك Canva Pro. كما كتلاحظوا هنايا مبقاش عندي داك الفيديو، يعني ما ولات عندي Canva Pro، نقدر نصاوب اي حاجة بلا ما نخلص حتى شي درهم. يعني ساهله بزاف تشدها وكنتحفظ هاد باش Pro يقول الميزات احسن. مثلا هنا غنجيب لك اصلا ولا اي حاجة تقدر تجاوبني. باش انا نقول له make video، اجاوب، هانتوما اجاوب، درت تفكير، يعني غيجاوب. ولكن فاش ما كيكونش عندك ال Pro ما تصاوب هاد الفيديو هذا. مثلا انا غندير فيديو، المهم انا نصاوب فيديو ونرجع لكم نشوف كيف يطلع الفيديو هذا. إذا دابا ولا عندو Canva، ولا عندنا Canva Pro، كتجيو بعدا على عينيكم. هذه نصيحة من عندي انا، تجيو على عينيكم. يعني كيكون تصور الفيديو ديالنا، غادي تشوفو فيديو اخرين على الفيديو ديالي. كنصحبكم على اي موضوع بغيتو. تشاو تشاو.